العيش الشامي ده انا جايبه هنا نص كيلو دقيق اللي هم 3 كوبايات، تمام؟ معايا لبن بودره معلقه 2 3 زي ما انتوا حابين، معلقتين سكر، معلقه خميره، رشه ملح، وميه للعجن، مفيش ماده دهنيه، تمام؟ يبقى احنا هنا 3 كوبايات دقيق. بسم الله الرحمن الرحيم. العيش الشامي احلى عيش شامي تاكلوه، مش تاكلوا زيه بره خالص. ومعلقتين 3 لبن بودره، من 2 ل3 مش مشكله، ما تفرقش معانا. ومعلقه سكر كبيره، ومعلقه خميره كبيره، ورشه ملح، يعني نص معلقه ملح صغيره. اقلب ده كله مع بعضه، وهبدا اعجنها بايه؟ بميه دافيه. ميه دافيه دي يعني سايله، ميه عاديه على ميه من الكاتل كده، ايه، ميه سخنه. اعجن بالميه الدافيه، الميه الايه؟ الدافيه. الدنيا بدات تسقع شويه اهو، فمحتاجين ان احنا ايه؟ الميه تبقى دافيه مش سخنه خالص يعني، عشان تخمر معايا بسرعه ما تزهقنيش. اهو حلو كده، بصوا شايفين شايفين دي؟ هو كده حلو قوي اهو. حط لها بلاستيك كده اهي، عايزاها تخمر بسرعه، يبقى ايه؟ احطها في مكان دافي، ممكن جنب الفرن مش فوق الفرن. ناقصها اشكل، انا اللي بحطه فوق الفرن ده، تعالى انت كده اهو، اللي بحطه فوق الفرن ده اللي هو بيبقى خلاص هو متشكل وهيخش على نفس الشكل ده، لانه بيخش مرحله من السوى. فوق الفرن ده سخنه قوي، غير ان انا ايه، لو انا عملتها بالعجينه دي ممكن تستوي على منظرها ده، يعني بحط تشكيل بس اللي انا مش هشكله جنب الفرن بس. انا هنا في العادي بعمل ايه؟ بكور، صح كده؟ هنا لا، هنا بعملها بيضاويه كده، الشكل اللي هعمله لكم الجديد ده اللي ينفع سندوتشات كده. باخدها كده اهي والمها كده ماشي، وبعدين ابدا ان انا ايه، اعملها بيضاويه كده. كده هاخد بقى هنا ايه، سن دقيق بسيطه كده، بسيطه خالص. انا هنا بريحه بس شويه كده ماشي، مش عايزه اديك كتير عشان ما يزحلقليش العجينه. ده البيضاويه ها، هاخدها بالطول كده، نعملها بقى عشان مبقاش فينو، انا عايزاها مربعه. ناخد بقى كده من الاول ونروح على الطاسه، هناخد بقى كده 3 بس 3 بس ماشي كده، زي ما بنعمل بناخده ايه، تقلبتين تقليبه وش، وبعدين نعمل له وش تاني، وبعدين نسيبه بقى ايه، يبتدى يرتفع زي هو ورصيبه يعني زي ما يرتفع، وبعدين نظبط له لونه وخلاص على كده.